هلو، وصفة في السريع مليانة خضار وألوان حلوة مفيدة جدا، وكمان ما بتاخدش أكتر من 10 دقايق. هنعمل النهاردة فاهيتا بالمشروم، يلا بينا هنشوف هنعملها ازاي. في الطاسة بتاعتي هحطها على النار وهضيف عليها معلقة كبيرة أو معلقتين من الزيت. أول ما الزيت بتاعي يسخن هنزل بالمشروم بتاعي، يكون متقطع شرايح، ويفضل ان هو يكون المشروم المعلب مش المشروم الطازة. المشروم الطازة ليه وصفات تانية هنبقى نعملها بيه. هقلب المشروم بتاعي كويس على النار لحد ما احس ان لونه ابتدى يغمق سن. بعدين هكون مقطعة عندي بصلاية متوسطة، مقطعاها شرايح رفيعة او جوليان، وهنزل بيها على المشروم بتاعي. انا مش عايزة اي خضار من اللي انا هحطه يدبل، محتاجة الخضار كله يبقى فيه القرمشة، فيدوبك هديلها تقليبة. وبعدين هنزل برضو بالفلفل الالوان بتاعي، اي الوان انتوا تحبوها، اخضر احمر اصفر، يكون برضو متقطع شرايح طويلة، وهننزل بيه على المشروم والبصل وندلهم تقليبة. وبعدين نبتدي بقى ندخل بالبهارات بتاعتنا، رشة فلفل اسود ورشة من اي بهارات مشكلة عندكم، وكمان رشة من الاوريجانو او الزعتر. واللي هيظبط معايا الطعم بقى بتاع الفاهيتا، معلقتين كبار من صوص الباربيكيو او اكتر لو انتوا بتحبوا طعمه، وكمان معلقة كبيرة من الطحينة. وطبعا الملح بتاعنا هنظبطه في الاخر خالص علشان يظبط معايا الطعم. وهدلهم كلهم تقليبة مع بعض دي بالظبط، واشيلها من على النار، لان زي ما قلتلكوا انا محتاجة الخضار يفضل زي ما هو بقرمشته. كده انا الفاهيتا بتاعتي خلصت، ابتدي بقى احطها في العيش التورتيلا بتاعي، او ممكن تستعملوا العيش الصاج او الرقاق الطري زي ما انتوا شايفين كده. احط شوية من الفاهيتا اللي انا عملتها، ممكن برضو تزودوا شوية خس، كاتشب، مستردة، اي حاجة تانية انتوا بتحبوها عليها. ونلفها كده، نقفلها من تحت الاول وبعدين من الجناب، وابتدي الفها والم الجناب معايا وانا بلف. وبعدين بقى على الجريل او على طاسة سخنة هحط السندوتشات بتاعتي، اديلها علامة كده واديلها قرمشة خفيفة، هحطها على الناحية الاول اللي انا قفل عليها. وبعدين اول ما تاخد العلامة هلفها على الناحية التانية، وبس كده بقى عندي احلى سندوتشات فاهيتا بالمشروم، مليانة خضار ومليانة فوائد، وممكن تاكلوها بقى مع بطاطس محمرة ومع اي صوص تاني انتوا بتحبوه، وبالهنا والشفا. يلا جربوها وقولولي رأيكم ايه، انا متأكدة ان هي هتعجبكم. ما تنسوش قبل ما تمشوا تعملوا سبسكرايب لو لسه ما اشتركتوش، وكمان لايك وشير. باي باي.